العقوبة للشوارع عقوبه اخرى. عقوبه للحراش. عمي احمد شو تقول لنا؟ خلي ال message يوصل، الناس اللي تشوف. شنو نقول انايا؟ حسبي الله ونعم الوكيل يقول لهم. هاي هو هدر عبد اللي في بلاصتي انا ما عندي ما نهدر انايا، هي هدرت. وينهم ما كانش. الدراري يلعبوا بالبسكلاتات وهذيك الدراري يلعبوا بالبسكلاتات. يجي un étranger يجي داخل منا وما على بالك. هذيك على قوبه هذيك جاي وين غادي؟ لا، قول له اسمع، قول له un étranger يجي لهنا. عاد اسمع واحد من حنا، اسمع الطاكسي خليتها. هيا نغنوا لها يا. انا كنت حلوة يا حمراء، سنة حلوة يا حمراء، سنة حلوة يا حمراء، سنة حلوة.